الطائر ده مش عادي، ده بيلقب بسيد أسياد السماء. الطير الجارح العملاق ده ربنا مديله قدرة مش طبيعية، يقدر يصطاد بيها أشرس الفرائس، وبيفترس الغزلان والديابة والثعالب، واسمه العقاب الذهبي. وبتصل سرعته ل 320 كيلو متر، ويصنف ان هو من أضخم الطيور الجارحة الموجودة على كوكب الأرض. حتى البشر ساعات بيهجم عليهم والأطفال، ودول كتير بتستخدمه على أعلامها رمز للقوة زي مصر. واللي هتفتكروا ان هو نسر، ولكن الحقيقة ان هو العقاب الذهبي اللي عرضه بيوصل ل 2 متر، وده حجمه بالنسبة للصقر. ومن الغريب ان هو بيشوف 8 اضعاف قدرة البشر، وسلاحه الفتاك هو مخالبه اللي بيقدر يقضي بيها على فريسته في ثانية بالمخالب بتاعته. وهو مصنف ان هو امهر طائر على وجه الارض في الصيد، وسموه العقاب الذهبي عشان كل ما بيكبر في السن الريش بتاعه بيبقى لونه ذهبي. والطائرة الحربية SU-47 مستوحاة منه. واكتر شعوب عرفوا يدربوا العقاب هم الشعب الكرجيزي، عشان كده انا سافرت لاخر الدنيا في جمهورية كرجستان علشان اشوف بنفسي العقاب الذهبي اللي جزء من ثقافة الشعب ده، وان ازاي بيعرفوا يربوه، حتى الاطفال عندهم بيعلموه تربيته. والشعب الكرجيزي استخدم الطير ده عشان يصطادوا الديابة والثعالب بيه، وحتى فرو الحيوانات يتدفوا بيه، لانهم بدو رحالة حياتهم على الخيل والعيشة في الخيام، ودي صفة الشعب ده. هنا كرجستان.